اقعدي بابا اقعدي. بنتي قومي بدلي ملابسك وقعد الطفل لبسي ملابسه، خلينا نوديه لابوه. خير بابا، الصاير؟ لمي غراضه ولمي هدومه وخلينا نخلص من هاي الورطة كلها. يعني بابا هسه بهالليلة لمهن؟ ايه، شكو بيها يعني؟ زين خلينا ننتظر للصبح. ماكو داعي نصبر للصبح، يلا قاعديه وخلنا نخلص مثل ما اقول لك سوي. غير نفكر بالاول يا بابا. شو نفكر؟ ليش بعد الكلام اللي قلتيه اكو تفكير؟ هو ظل تفكير يا بنتي، يلا. بابا بس هذا قراري انا وخالد، وانا لحد هسه ما اخذت هذا القرار. هو ما لها غير حل واحد، ياخذ اشياءه وهدومه وغراضه وكل من يروح لحال سبيله. بابا هو لو هيك يريد كان اجى اخذه، بس هو يريدني اني اخابره واقول له. ماكو داعي يتصل ولا تتصلين انتي، بكل الاحوال ترى خالد هسه هو يحبك وعميان بهذا الحب، بس باكر عقبه من راح يصحى وراح يفكر بالكلام اللي قلتيه راح ينقلب عليك، صدقيني ما راح ينسى كل اللي قلتيه، وحتى اذا هو نسى امه ما راح تنسى. بس انا متزوجته الا ما متزوجة امه. ها هسه صار ما ماخذه امه، ما حكينا هذا الموضوع من البداية. قومي يا بنتي قومي فدوى لعمرك، الامر بعد ما يتحمل، قاعدين الطفل. اقعد بابا، اقعد يا ابني حبيبي، قاعدي يلا قاعدي. بس على كيفك انتظر. يا انتظر، لا تقولي لي على كيفك انتظر، طلعت روحي، هاي القضية لازم اخلص من عندها، صعدت انام ما قدرت انام، اقلبها منها اجيبها منها اوديها منها، ما لها غير هذا الحل. يلا بابا يلا اقعد حبيبي، بدلي له ملابسه وانت مبدلي، خلينا نوديه ونخلص، يلا.